يلا برزق ما حسبنا حسابه. يلا برزق ما حسبنا حسابه. مال الردي في سوقته يمنا يد، يسوقه اللي قال محكم كتابه استغفروا وابواب الارزاق تمتد. استغفرك يا ذا العفو والاجابه، ونزهك مالك شبيه ولا ند. يا سايق عذب المطر من سحابه، يا منبت الشوكه على ساقة الورد. انت الغني عنا وحنا الغلابه، وانت الكريم اللي ليا مدها مد، وانت العظيم اللي رجينا ثوابه لا مالت الارقاب والماقف اشتد. لو الردي عن عزته سد بابه، بابك يا رزاق المخاليق ما سد.